السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع أقمشة الإمارات، أهلا وسهلا بكم. toujours جديد. شوفي أختي العزيزة، جبنا لكم دراوات مخيطين، حاجة fort décor. دخلوا اليوم حاجة مليحة، مخيط قاضي، حاجة tissu فيتنام، ها tissu فيتنام. toujours مع أقمشة الإمارات منير. جبنا لكم في ال deux places وجبنا لكم في ال une place. هكذا في البنات، هذا فيه une place، فيه drap ومخده، ما فيش la housse، خاطر ماكش ليها، خاطر اللي فات درنا les housses. وشي دوك حنا نديرو par exemple rouge، تقول لك ها نحوس عليها rose، درنا rose، يقول لك نحوس عليها gris. كل وحده واش تقول لك، واحدة تقول لك نحوس عليها blanc، normalement نديرها blanc. انا واش راح نقول لكم، حنا درنا دوكا دراوات، غطا الفوقيني ولا مخده، هكذا حنا خيطناهم، غطا الفوقيني ومخده. وانت يا ارواحي خيري اختي، ارواحي خيري la housse، واش تحبي ديري la couleur تاعها ديريها كيما تحبي، هكذا متفاهمين. شوف جبناه هذا الله يبارك تاع البنات، هذا toujours راهو شيء ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا مخيط قاضي حاجة واجد. كاين هذا الموديل باهي fort و décor. كاين ثاني الموديل هذا ربي يبارك، هذا ثاني هذا ها دوك درنا نعطيكم هذا ثاني باهي، ها هذا الله يبارك. هاي التصويره تاعو كيفاش تجي، ها toujours مع tissu فيتنام. ها شني انا قلت لكم، كاين ال drap وزوج مخاد، drap وزوج مخاد، و la housse تاعو تي تحبي ديريها noir، تحبي ديريها في الروج، دبري راسك راح تلقاها واجدة. ها toujours مع اقمشه الامارات. هذا الموديل التصويره تاعو نعتناها لكم صح. كاين الموديل هذا، كاين هذا الله يبارك، هذا ثاني باهي. ها هذا ثاني drap وزوج مخاد مخيطين قاضي حاجة. تحبي ديري la housse تاعو في ال jaune، تحبي ديرها في ال noir، تحبي ديرها في ال blanc، كيما تحبي. المهم هاو كيفاش كي تخدم، هاو كيفاش جاي كي تطرحيه هكذا جاي. ها هذا tissu في الفيتنام toujours مع الدراوات. كاين موديل زوج ثلاثة، نزيدو نروحو الموديل الاخر ثاني في الفيتنام. تحبي تدي حاجة واجدة اهلا وسهلا بكم. نقول لكم المخدة راهي فيها 70 على 50، وال drap فيه مترتين ونص تاع deux places، في هذول اللي نعطيهم ثاني. هذا ها والله يبارك، surtout كيفاش جاية مخيط قاضي حاجة، كيما راك تشوفي في التصويره كيما تلقيه مخيط، ال drap وزوج مخاط. تحبي ديري لها كيما راهم دايرين هما روج، تحبي ديري لها ال noir، تحبي ديري لها في ال blanc la housse، كيما تحبي. ال noir la housse عندنا. نزيد نعطيكم الموديل الاخر، كاين هذا ثاني كيف كيف، هاو كيفاش جاي، هاو كيفاش جاي كيما رانا نعت لكم. drap ثاني مخيط فيتنام. ها تحبي ديري ال rose foncé، تحبي ديري noir، تحبي ديري ال gris la housse، تحبي ديري rose clair، ثاني راهي كاينه واجدة وانت دبري راسك. toujours drap فيه مترتين ونص و la housse فيها la housse ثاني فيها مترتين ونص، بصح ماهيش داخله معاهم، ماهيش داخله معاهم. وكاين زوج مخاد، المخاد فيها 70 على 50، ربي يبارك، قمة قمة قمه. كاين الموديل هذا ثاني، اسمح لي تشوف نزيد نعطيكم الموديل هذا. هذا بقى الطرف تاع التركة، واللي يحب يجي يدي ب20,000 يجي يديه، ها ب20,000. ها المهم كاين هذا، ها كيفاش جاي ثاني tissu فيتنام. تحبي ديري la housse rouge، تحبي ديريها noir، تحبي ديريها blanc، كيما تحبي. ها التصويره كيفاش جاي، هذا ثاني واجد قاضي حاجه، ما تضاري تدي الخياطة ما تكسري راسك مدام، اهلا وسهلا بك. كاين الموديل هذا ثاني تاع القلوب، هذا ها كي يتخيط كيفاش جاي ثاني tissu في الفيتنام. هاي تصويرتو ربي يبارك قمه. ها ثاني la housse راهي ما كانش، تحبي تخيطيها تحبي تديها واجدة، rouge noir ولا في ال blanc في الفيتنام toujours، اهلا وسهلا بك. كاين هذا، ها وسمع شوف راه تصويرتو هذا، ها كيفاش جاي هذا، ها هذا مخيط toujours ثاني، ها الله يبارك روعه. ها ثاني toujours rouge، تحبي ديرها blanc، تحبي ديرها jaune، ها هو jaune parce que ليها فيها اللو في النص jaune. ها تحبي روج، تحبي noir، تحبي blanc. هذه ثاني دبري راسك ثاني روعه الله يبارك. tissu في الفيتنام كيما قلنا لكم، ورانا حلين فوق ال marché تاع الساعة، طريق الميل 6 توال، وين يبيعوا حوايج الكاطو، اهلا وسهلا بكم. bon كاين هذا الموديل ثاني، هذا ثاني باهي، راه مطلوب بزاف بزاف. شوف الله يبارك جاي في ال vert. جاي في ال vert، تحبي ديروا la housse blanc. ال vert هذه راهي ما كانش، ها ال vert هذه، هذا vert، ال vert هذه راهي ما كانش، ال vert هذه ها la couleur هذه سما لازم يجي blanc. زيدي كاين هذا ثاني، ربي يبارك. ها هذا تحبي ديري له la housse تاعو في ال noir، تحبي ديري له في ال grenat كاينه تسمى البوردو، تحبي ديري له في ال vieux rose، هذه عندنا ثاني. المهم toujours tissu فيتنام. المهم اهلا وسهلا بكم دائما مع اقمشه الامارات. حبينا نعطي لكم الدراوات اللي راهم مخيطين، اللي تحب تجي تدي قبل ما يخلصوا في الفيتنام، garantie راه ما يتفزرش، تديه مخيط واجد طول، تديه مخيط واجد طول. toujours مع أقمشة الإمارات، أهلا وسهلا بكم. رقم الهاتف 05 51 86 66. أهلا وسهلا بك أختي، toujours مع أقمشة الإمارات. رانا حالين فوق ال marché تاع الساعة، طريق الميسيس، هاني قلت لكم وين يبيعوا حوايج الكاطو، طريق الميسيس. أهلا وسهلا بكم، سلام وربي يحفظك أختي العزيزة.